هذه الرسالة أوجهها لأخونا عضو مجلس الأمة عمر الطبطبائي، وأقول لك يا عمر الطبطبائي، أنت تقول لكم صار لكم 3 شهور ما سويتوا شيء. أنا أقول أنت صاحي ولا مو صاحي؟ أنت قاعد تعرف شو تقول ولا مو قاعد تعرف شو تقول؟ المجلس هذا سوى شيء ما حد يقدر يسويه. مجلسكم هذا خلى الرموز تخاف منكم. مجلسكم هذا خلى الرموز تترجاكم. المجلس هذا شفنا شيء عمرنا ما شفناه. شفنا سباع بتقطع لحوم ضباع. شفنا سباع وشبرها باع، ويمكن تلحق على الوطن اللي ضاع. أنا ما أبي أمدح الأعضاء اللي أنا معجب فيهم، أنا مدحتهم وأنت تعرفني، وفي غيرهم إن شاء الله بيجيهم الحق. لكن أنا أقول لك لا تسوي برقاندا علينا، لا تسوي برقاندا. أنا بسألك سؤال واحد بهالثلاث أبيات، أتمنى أنك ترد علي. وأقول لك يا عمر الطبطبائي، يا عمر الطبطبائي، لا تطبطب، لا تطبطب، لا تطبطب علينا. كلامك بيانك على الفاضي، تضحك وتقص علينا. كلامك وبيانك على الفاضي، تضحك وتقص علينا. بيانك تعبير انشائي. من هو الخوي وياك؟ من هو الخوي وياك اللي تخطط وياه علينا؟ من هو الخوي وياك اللي تخطط وياه علينا؟ أتمنى وصلت الرسالة، وأتمنى نسمع ردك.